المشاهدين في كل بيت، اعزائي المشاهدين في كل مكان. النهارده معانا برنامج جديد وهو ذا فويس كيدز، وطبعا عندنا ضيف الحلقه النهارده هو اسماعيل الشهير بسمعه الكوميدي، طبعا كلنا عارفينه. النهارده قدم لنا 3 فقرات، وطبعا هنا لو ما عجبناش، هنا طبعا لو خد الباص الذهبي، لو ضحكنا قوي قوي وعجبنا قوي نوديه النهائي، هو 3 فقرات. وهنا طبعا لو عجبنا حلو يعني عادي هنديله الراي بتاعه، وباذن الله يبقى برنامج حلو. ويلا بينا على البرنامج. طبعا زي ما فهمتكم على الحلقه دي، في الحلقه النهارده هو استاذ اسماعيل انا عملت ايه؟ الشهير بالكوميدي بتاعه. طبعا احنا طبعا جبناه البرنامج ده، احنا ما بنجيبش فيه اي حاجه. يا عم والاستاذ فتحي، والاستاذ فتحي طبعا معانا اهو، ولا حد واخد باله مني. استاذ فتحي بيرحب بنا. فطبعا احنا ما بنجيبش اي حد في البرنامج غير لما بنكون شفت موهبته، وهنا بقى نشوف هو يقدر يضحكنا ولا لا. وطبعا انت قدم لنا ايه النهارده؟ قدم لنا ايه؟ كده بتكلمك؟ انا النهارده هقوم بس عشان خاطر بس الكرسي بتاعكم مش مريح. انا بحب الكراسي السفينه عشان انا لو جاي في الطياره نزلتني في 720. 720 الطياره؟ ما هو مش هو المحطه هناك؟ ايوه 720. والله انا لابد كنت جاي النهارده وكلفت نفسي ان انا اجي ابقى انت بتصاحبني ولا ايه يا استاذ فتحي؟ انت قاعد تدعو عليا. انا مقتنع ان انا جايبك معايا. عرفت؟ روح امشي، روح امشي. سيبه والله لابد يعني احنا عايزين، بس احنا عايزين دلوقتي الكاميرا طبعا على الهواء، احنا على الهواء. هو بس سؤال بقى، ايه الكاسات دي؟ مش الكاسات انت. انا بشرب سفن كله ما بشربش. بص احنا مش عايزين ضحك من اولها. ده الباص الذهبي، وده لو انت طبعا مفيش عجبتنا. باظ سفن كده. احنا هنهزر، انت تمشي خلاص انا جبتك معايا. الكاميرا اهي، الكاميرا اهي يا ابني، الكاميرا اهي. انا هحكي وهقولكم يا ابني اهي الكاميرا اهي، الكاميرا اهي. هحكي. تقول ايه بقى؟ هحكي. احكي لي طيب. لابد يعني والله انا كنت انت رجعتني بالذكريات ورا 30 سنه ورا زمان، من حوالي 18 سنه والاستاذ فتحي على الغنى قبل ما نيجي كده. طب ايوه فعلا. غني اللي مرنتك عليه قبل ما يجي عشان انا هكمل. انا معاك بغني وانا حاطط عليه يعني صبرت، انا كان بغني وانا حاطط عليه. انت بقول ايه لا بس الصوت هو تعالى وانا الطبلات دي. ايوه هو يقدر انا احط عليه. لا اعمل نفسك هنا نفسك بتغني، هو نفسك بتغني، فاهم؟ ركزي كده وانا هحط. قربي لا مش هقرب عشان تجيبيها، جايبينها كلنا ماشي. يلا انت بقى نفسك بتغني وانت طبعا دلوقتي ماشي. طبعا دلوقتي احنا زي ما اتفقنا بعد معافره كتير وبعد كلام كتير، طبعا استاذ فتحي ما تعرفش حاجه. الغزاله رايقه، ما الناس الحلوه سايقه، يا سيدي يا جمال وماله ضغط كتير عليك، ما تقرب مني حبه، لا لسه شويه حبه، طب وحياه الطبلة دي الطبلة دي خلاص انت ضحكتني والله ضحكتني. طبعا انا الفقره دي ضحكتني، وعشان كده خدوا الباص العادي. برضه مش هيعملها سفن. انتوا كده خدتوا اول فقره، هتقدموا لنا تاني. فاضل فقرتين. تاني فقره ممكن تخشوا بيها ثمرة فيك التعليم اللي انا علمته. تاني فقره ايه بقى؟ ثاني فقرة احنا كان لنا فقرة واحدة ما عملوش تلات فقرات عشان نضحك بقى. احكي لهم. قدموا لنا تاني فقره وهنشوف هنضحك ولا لا. طبعا هنا الباصات، هنا ده الباص الذهبي اللي هم هياخدوه يطلعوا النهايه على طول، وده الباص اللي احنا اديناه في الاول، وده اللي هو وده لو مش عاجبني. ده ناخده ونطلع على الطيارة في خلاص ايوه اهو اصبر. فاضل الفقرة، فاضل الطياره عايز تمشي؟ هم واقف علينا بقى. ماشي نجيب بقى حاجة من عندنا. ممكن تقدم لهم طب تاني فقره؟ تعالي يا حبيبتي تعالي. مش انت بنتي؟ طبعا خاطر العين بقى بيقول لك تركز معايا يا استاذ فتحي. انا من بدري عمال اجيبك وعمال ارغي، قول لهم كلمتين، قول لهم بقين، طلع. طب ممكن نبدا تاني فقره عشان انت رخاء قوي يا فندم. اغني طيب؟ ما احنا غني ولا عشان هو اغني تاني؟ غني بقى بس ادينا واحده حلوه. قادر تندمني على الايام. الصوت حلو. انا ما لحقتش اغني. خدوا البادجت ده. انا طبعا هم مفيش فكره ثالثه. انا فكرت في الفكره الثالثه انهم قالوا لي احنا
مش هنعمل فكره ثالثه، قارن الفكره الاولانيه اللي احنا عملناها وقارن الفكره الاخيره اللي هي الثانيه، وشوف انا ضحكتك الاكتر، واللي هتضحكك شوف انت هتدينا الباص الذهبي ولا هتدينا الباص ده ونمشي. فعشان كده انا قررت اختاركم، وجه الوقت اللي اختار فيه النهائي. تمام؟ الوقت ده اللي هيحاسب سيب شيل دي على جنب. انا اللعبه دي اتخنقت منها قوي. فدلوقتي اللحظه اللي انتوا هتطلعوا فيها للنهائي، لو خدت ده تطلعوا للنهائي خالص وهتروحوا النهائي مع احسن ناس هناك، خدوا مراكز حلوه. مركز كام يعني؟ محدش هيعرف يجي للمركز بتاعي خالص. فانا دلوقتي عشان قررت اختار، هنقول 1 2 3 وهتختار. والله ده عشان يا فندم احنا بنختار دلوقتي، فعشان كده قررنا هختار واديهم. بجد هم ضحكوني جدا، فعشان كده قررت اختار. يا عم انا هعدل البتاع كده خلاص. ثواني بقى، خدت ده؟ انا عارف ان انت هتضحك عليا، انا عادل بس الكلام. الفيديو ايه؟ خلص. بصوا بقى، احنا طبعا احنا والله بقى لنا فتره غايبين. مش هنقول غايبين عشان حاجه، والله احنا كنا غايبين عشان ده كان في البلد. هنجيب لا انا جاي بقى لي شهر. لا مش شهر، ما تحورش لما ما بدأتش 20 معانا يوم. شهر. جاي بقى لي 20 يوم. ماشي. بص ده الميليسي قبض مني. بص، اهم حاجه تعملوا، احنا بقى لنا فتره تعملوا غايبين. لايك، تعملوا سبسكرايب. وعايز اقول لكم في فيديوهات كتير في رمضان. انتظروا العبور انتظروا